نادين الإيمان والتقرب من ربنا، ما في شك إنه هو بحد ذاته تصالح مع الموت، صح؟ أكيد. متصالحة مع الموت؟ أنا مو بس متصالحة معه، أنا بحبه. كيف يعني؟ تمنيتي الموت؟ إيه. أيمتى؟ طول الوقت. مو لأني مكتئبة، أوعك تفكروا اكتئاب، بس ما في أجمل من إنك تروح تقابل وجه ربك، ولا في أجمل من إنك تنتقل لرحمة الله. يعني لما الميت بينادوا عليه بيقولوا انتقل إلى رحمة الله، في أجمل من رحمة الله؟ أكيد ما في أجمل منه. أنا بالنسبة إلي الموت هو مرحلة انتقالية، هنيك الحياة الحقيقية، نحن هون باختبار. مع إنه شفت تصريح إلك سابق قلتي إنه أنا ماني قادرة أتقبل الموت، الفراق قصدك وقتها أو الفراق؟ صعب. أنا ما بخاف على حالي من الموت، بس أنا بخاف على اللي بحبهم، على أهلي، على بنتي، على اللي حوالي. بتفكري دايماً عندك هاجس الفراق؟ عندي هاجس الفراق كثير، بيعذبني. كيف يعني؟ ما يعني أي موضوع بيحاولوا يفتحوه أهلي له علاقة بهي المسألة ما بخليهم يكملوا، ما بقدر أسمع.